عايز تشتري موبايل جديد بس مش عارف تختار انهي واحد. كل الناس بتقولك اسماء غريبة زي سناب دراجون 8، ميديا تك، اكسينوس، وتقعد تقول لنفسك ايه الحاجات دي كلها. تعال اقولك ببساطة يعني ايه المعالجات دي وازاي تختار الصح لموبايلك. اول حاجة لازم تفهمها، المعالج هو العقل بتاع الموبايل، هو اللي بيحدد لو الجهاز سريع، بيهنج، بيسخن او بيشغل الالعاب والبرامج بسلاسه. ازاي اعرف من نفسي ان المعالج ده قوي؟ الانويه او الكورس. لو عدد الانويه او الكورس زادوا في المعالج اعرف ان المعالج ده نظيف جدا وكويس جدا كمان. بس خلي بالك، في نوعين من الانويه او في نوعين من الكورس: بريفورمانس كور والافشنسي كور. البرفورمانس كور بتركز على التاسكات الكبيره قوي اللي بتحتاج مجهود البروسيسور، اما الافشنسي كورز بتركز على الحاجات الخفيفه اللي ما بتاخدش وقت كتير قوي ولا مجهود كبير من البروسيسور. والاتنين مع بعض بيكونوا بروسيسور قوي قادر ان هو يستحمل التاسكات الكتير الصغيره والتاسكات القليله الكبيره. فتدور على البروسيسور او المعالج اللي فيه اكبر عدد كورز، مش يبقى كله efficient كور وما فيهوش غير بريفورمانس كور واحده، ومش كله بيبقى بريفورمانس كور ما فيهوش ولا افيشنت كور واحده. البريفورمانس كورز بيستخدموا دايما في الجيمنج والفيديو اديتنج وال3 دي ريندرنج، انما الافيشنت كورز بتبقى شغاله اكتر في الباك جراوند تاسك كتشغيل المزيكا مثلا او المالتي تاسكينج. طب ايه انواع البروسيسورات اللي في السوق بقى دلوقتي؟ رقم واحد دايما هو ابل، الاي بايونيك سيريس. لو معاك ايفون اطمن ان انت بتستخدم واحد من اقوى المعالجات في العالم. الايفون 16 وال16 بلس بيستخدموا معالج A18. كل ما تنزل جيل سواء بقى ايفون 15 او 14 هتلاقي الاي بقى A17 او A16، وكلهم باعلى اداء، سرعه جباره، ذكاء اصطناعي عالي، وبطاريه بتقعد فتره حلوه. بس هتلاقيه بس في الايفونات، والايفون غالي جدا في مصر. اتنين، كوالكوم والمعالج بتاعها السناب دراجون، ده ملك الاندرويد، اقوى معالجات موجوده في الاندرويد حاليا. اشهر نسختين منهم السناب دراجون 8 جين 2 والجين 3، وتلاقيهم في الجالاكسي اس 23 الترا والاس 24 الترا والوان بلس 12 والشاومي 14 وكل الموبايلات العاليه اللي ممكن تلاقيها في السوق. مميزاته بيديك اداء العاب ممتاز، حراره قليله جدا، وكاميرات مدعومه بذكاء اصطناعي قوي جدا. 3، شركه ميديا تك ودايمنستي، دول دخلوا يتنافسوا بقوه في الفئه المتوسطه والعليا وسعرهم ارخص. اشهر معالجاتها الدايمنستي 8200 و9000 و9200، تلاقيهم في الشاومي 13 تي والفيفو في 30 والريلمي جي تي نيو 5. مميزاته اداء ممتاز مقابل السعر، بس ساعات بتسخن ومش دايما بتبقى مدعومه بتحديثات كويسه. نصيحة، لو ناوي تشتري موبايل فيه ميديا تك خليه من شركة قوية زي اوبو او فيفو. 4، سامسونج ومعالجاتها الاكسينوس، موجود في بعض نسخ الجالاكسي زي الاكسينوس 2400 في بعض نسخ الاس 24، وهو معالج قوي بس للاسف فيه شكاوي كتير قوي من سخونته وادائه اللي اقل من السناب دراجون، عشان كده كتير بيفضلوا النسخ اللي بيبقى فيها السناب دراجون لو متاحة. الخلاصة، لو عايز افضل اداء ومعاك فلوس هات الابل من غير تفكير. سناب دراجون لو طبعا اندرويد وبرضه معاك فلوس، ولو عايز موبايل متوسط قوي بس ارخص ميديا تك بس من شركة محترمة زي اوبو او فيفو او شاومي. لو لقيت موبايل سامسونج بالاكسينوس دور كويس واقرا تقييمات قبل ما تشتري. في الحلقة الجاية هنتكلم عن الشاشات والبطارية وانواع الرام والكاميرات. لو عايز تتأكد من انك بتشتري صح تابعنا عشان تشتري وانت فاهم.